حطي رقم براسك. حطيت. حطيتي. طبخة. مقلوبة. حتكون يا 8 يا 9 يا 10 بما انه مقلوبة. اعطيني بلد. بلد شو يعني؟ يعني اكثر بلد يعني. فهمت، okay. السعودية. ما بعرف. لون. لون؟ ابيض. اتوقع رقمك يا 8 يا 9، ما بعرف صح؟ طيب رح اسال لسه سؤال. مشروب. مشروب. okay. ميرندا. شو؟ ميرندا. شو يعني؟ تمام. طيب خلص. رح اقول رقم 9. صح. قولي والله العظيم. والله. يا اني كفو. يا يعني هي بتحب السعودية 9، بتحب المقلوبة 9، وميرندا 9، ولون الابيض 9. يعني هي لو انه مثلا قايله 10 او قالت منسف رح اعرف انه 10. فهمتوا انتوا اللعبة؟